الله يا رب، ليه لا، الله يطعمني اكيد حج كمان مش بس عمره ان شاء الله يا رب. في اوقات بتحكوا اشياء بتكونوا حكينا عن استهزاء، بس بتكون هيدي الامور كثير بتعني لي وكثير بفكر فيها وراح اعملها. ما في شيء baby، في شيء بحياتي ما عملته انا. okay، I will do it.